مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم لا لونغ فرانسيز. في هذا الدرس سأقدم لكم أفعال متداولة كثيرا وسأركبها في جمل أساسية. إذن سنتكلم عن pouvoir يستطيع. مثال je peux، أستطيع أو يمكنني. إذن devoir يجب عليه، je dois يجب علي. savoir يعلم، je sais أعلم أو أدري، أعلم أو أدري. recevoir يتلقى أو يستلم، recevoir يتلقى أو يستلم، je reçois أتلقى. إذن pouvoir يستطيع je peux، devoir يجب عليه je dois، savoir يعلم je sais، recevoir يتلقى je reçois. إذن سأحاول أن أقدم لكم جمل باستعمال هذه الأفعال الأساسية، وأيضا الجمل ستكون جمل متداولة كثيرا في اللغة الفرنسية. إذن جمل بسيطة ومتداولة لكي تتعلموا التكلم باللغة الفرنسية وأيضا كتابتها وقراءتها. إذن هذا الدرس ضمن قائمة الجمل الأساسية في الفرنسية، les phrases de base en français. الدرس 50. فقط أريد أن أقول لمن التحق بنا مؤخرا أن هناك برنامج لتعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر، ومن أراد تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر فليضغط على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق، سواء القواعد أو الحوارات أو الجمل أو مهارات النطق أو القصص أو النصوص. إذن سأبدأ الدرس على بركة الله. إذن سأبدأ بالفعل pouvoir. pouvoir يستطيع أو يمكنه، pouvoir يستطيع أو يمكنه. يمكن أن أقول مثلا je peux aller à l'école. أستطيع je peux aller الذهاب à l'école إلى المدرسة. إذن je peux aller à l'école. je peux هو الفعل pouvoir مصرف إلى الحاضر، la conjugaison du verbe pouvoir au présent. aller ça veut dire en arabe الذهاب. إذن الفعل aller تعني يذهب أو الذهاب، à l'école إلى المدرسة. يمكن أن أقول je peux aller à la mosquée مثلا، إلى المسجد، وهكذا ذلك. إذن هنا قلت أستطيع أو يمكنني الذهاب إلى المدرسة. يمكن أيضا أن أقول أو يمكنك أو يمكنك أن تقولي تستطيع أنت. إذا أردت أن تقول أو أردت أن تقولي تستطيع أنت، إذن ستقول tu، ستضيف فقط tu peux aller à l'école. tu peux aller à l'école. tu peux aller à l'école. وإذا أردت أن تقول أو أردت أن تقولي هو يستطيع الذهاب إلى المدرسة، سنقول il peut. il peut في هذه الحالة سنحذف x ونضيف t. لاحظوا سنحذف x ونضيف t. إذن il peut aller à l'école. il peut aller à l'école. il peut aller à l'école. إذن قلنا إذا أردت أن تقول هو، ولكن إذا أردت أن تقول هي ستقول elle وليس il. elle peut aller à l'école. elle peut aller à l'école. إذن elle peut. وإذا أردنا أن نقول نحن نريد أن نذهب إلى المدرسة سنقول nous pouvons، يعني سنستعمل او pouvons، سنحذف او
إذن V O N S أضفنا O N S إذن حذفنا O I A وأضفنا O N S. Nous pouvons aller à l'école. نستطيع الذهاب إلى المدرسة أو يمكننا الذهاب إلى المدرسة. وإذا أردنا أن نقول أنتم تستطيعون أو أنتم يمكنكم الذهاب إلى المدرسة يمكن أن نقول vous pouvez aller à l'école. إذن vous pouvez aller à l'école. تستطيعون الذهاب إلى المدرسة أو يمكنكم الذهاب إلى المدرسة. ويمكن أيضا أن نقول هم يستطيعون الذهاب إلى المدرسة. سنقول ils peuvent ENT ونحذف O ونضع E. ils peuvent aller à l'école. Ils peuvent aller à l'école. يستطيعون الذهاب إلى المدرسة. وبالنسبة للمؤنث سنقول elles peuvent aller à l'école. Elles peuvent aller à l'école. إذن le verbe pouvoir هو فعل يستعمل كثيرا في اللغة الفرنسية. نقول je peux, tu peux, il peut, nous pouvons, vous pouvez, elles peuvent. الآن سأمر مثلا إذا أردت أن تنفي ستقول مثلا تريد أن تقول أنا لا أستطيع أن أفعل ذلك أو أنت لا تستطيع أن تفعل ذلك مثلا ستقول tu ne peux pas le faire. لا تستطيع أن تفعل ذلك. لاحظ معي إذا حذفنا ne pas يعني سنحذف لا ونقول تستطيع أن تفعل ذلك. tu peux le faire. tu peux c'est la conjugaison. tu peux c'est la conjugaison du verbe pouvoir au présent. je peux, tu peux. le faire إذا تستطيع tu peux le faire. تستطيع je peux le faire. أستطيع ولكن إذا أردت أن أنفي أنني لا أستطيع سأقول je ne peux pas le faire. tu ne peux pas le faire. لا تستطيع أن تفعل ذلك. هو لا يستطيع أن يفعل ذلك. il ne peut pas le faire. إذن فقط تضيف ne pas. الآن سأمر إلى الفعل devoir. الفعل devoir يجب عليه. devoir يجب عليه أن يتعلم اللغة الفرنسية. مثلا إذا أردت أن أقول مثلا يجب علي أن أتعلم اللغة الفرنسية سأقول je dois apprendre le français. يجب علي أن أتعلم اللغة الفرنسية. إذن هنا أتكلم عن نفسي. je dois يجب علي apprendre أتعلم أو أن أتعلم le français أو la langue française يعني اللغة الفرنسية. إذن je dois apprendre le français يجب علي أن أتعلم اللغة الفرنسية. يمكن أيضا أن أقول tu dois apprendre le français. يجب عليك tu dois apprendre يجب عليك أن تتعلم. tu dois apprendre. أو يجب عليه il doit apprendre. il doit apprendre. doit avec T. il doit apprendre le français. يجب عليه أن يتعلم اللغة الفرنسية. il doit apprendre le français. يجب عليها هي. elle doit apprendre le français. يجب عليها أن تتعلم اللغة الفرنسية. elle doit apprendre le français. مثلا أردنا أن نقول يجب علينا
يجب علينا أن نتعلم اللغة الفرنسية. سنقول nous devons apprendre la langue française. في nous devons vous devez فقط نحذف OIR ونضيف ONS أو EZ. لاحظوا معي أضفنا ONS. Nous devons apprendre le français. يمكن أيضا أن نقول vous devez apprendre le français. Vous devez apprendre le français. إذا nous devons apprendre le français. Vous devez apprendre le français. Ils doivent. إذا أردنا أن نقول هم يجب عليهم سنقول ils doivent apprendre le français. Ils doivent apprendre le français. يجب عليهم أن يتعلموا اللغة الفرنسية. يمكننا أن نركب جمل عديدة باستعمال le verbe devoir وهو فعل متداول كثيرا في اللغة الفرنسية. يمكن أيضا أن نقول مثلا يجب عليك أن تقرأ هذا الكتاب أو لا يجب عليك أن تقرأ هذا الكتاب. لاحظوا معي tu dois lire ce livre. يجب عليك أن تقرأ هذا الكتاب. tu dois lire ce livre. يجب عليك أن تقرأ هذا الكتاب. إذن tu dois يجب عليك lire le verbe lire هو يقرأ. إذن هنا نقول يجب عليك أن تقرأ هذا الكتاب ce livre. فقط ما أريد أن أشرحه هنا أننا يمكن أن نقول tu ne dois pas lire ce livre. ne pas يعني هنا يجب أن نضيف في الترجمة لا يجب عليك أن تقرأ هذا الكتاب. tu ne dois pas lire ce livre. لا يجب عليك أن تقرأ هذا الكتاب. إذن tu ne dois pas lire ce livre. أو je ne dois pas lire ce livre. لا يجب علي أن أقرأ هذا الكتاب. إذن النفي فقط نضع مثلا doit الفعل المصرف بين ne و pas. إذن tu ne dois pas lire ce livre. إذن الآن بعد أن شرحت pouvoir و devoir سأمر إلى savoir يعلم. إذن je sais ce qui s'est passé. je sais ce qui s'est passé. أنا أعرف ما حدث. je sais أنا أعرف ce qui s'est passé ما حدث. إذن je sais أنا أعرف ce qui s'est passé ما حدث. إذن إذا أردت أن أقول أنا أعرف ما حدث سأقول je sais ce qui s'est passé. je sais ce qui s'est passé. إذا أردت أن تقول أنت تعرف ما حدث ستقول tu sais ce qui s'est passé. tu sais ce qui s'est passé يعني أنت تعرف ما حدث. وإذا أردت أن تقول هو يعرف ما حدث il sait ce qui s'est passé. il sait ce qui s'est passé. هو يعرف ما حدث. إذن il sait ce qui s'est passé. هو يعرف ما حدث. il sait ce qui s'est passé. يمكن أيضا أن نقول elle sait يعني هي ليس il sait. elle sait هي تعرف ما حدث. elle sait ce qui s'est passé. هي تعرف ما حدث. إذن je sais أعرف. tu sais تعرف. il sait يعرف. elle sait هي تعرف.
إذن يمكن أن نقول نحن نعرف. Nous savons. Nous savons. Nous savons. Nous savons ce qui s'est passé. حذفنا OIR وأضفنا ONS. Nous savons ce qui s'est passé. نحن نعرف ما حدث. Nous savons ce qui s'est passé. أو vous savez ce qui s'est passé. Vous savez ce qui s'est passé. أنتم تعرفون ما حدث. أنتم تعرفون ما حدث. إذن vous savez ce qui s'est passé. Ils savent. Ils savent ce qui s'est passé. Ils savent ce qui s'est passé. هم يعرفون ما حدث. Ils savent. هم. ولكن إذا أردنا أن نقول هن يعرفن ما حدث سنقول elles savent ce qui s'est passé. يعني هن يعرفن كل ما حدث. ولكن إذا أردت أن أقول هن لا يعرفن كل ما حدث إذن سأضيف ne pas. Ne pas. إذن ne pas تعني لا. هن لا يعرفن ما حدث. إذن يمكن أن نقول أنا لا أعرف ما حدث. أنا لا أعرف ما حدث. سأقول je ne sais pas. Je ne sais pas ce qui s'est passé. Je ne sais pas ce qui s'est passé. أنا لا أعرف ما حدث. إذن شرحت الفعل pouvoir و devoir و savoir. الآن سأمر إلى recevoir. recevoir يتلقى. recevoir يتلقى. إذن chaque année je reçois des menaces de ce genre. Chaque année je reçois des menaces de ce genre. إذن chaque année كل عام je reçois أتلقى des menaces تهديدات de ce genre من هذا النوع. chaque année كل عام je reçois أي le verbe recevoir au présent je reçois أتلقى ويمكن أن نقول je reçois أستلم. je reçois أتلقى أو يمكن أن نقول أستلم ولكن هنا المعنى يعني أتلقى des menaces أي تهديدات de ce genre من هذا النوع. de ce genre من هذا النوع. إذن chaque année je reçois des menaces de ce genre. chaque année je reçois des menaces de ce genre. إذن كل عام أتلقى تهديدات من هذا النوع. je reçois des menaces. إذن أتلقى أنا. إذا أردت أن أقول أنت تتلقى tu reçois أي أنت تتلقى. إذن tu reçois chaque année tu reçois des menaces de ce genre. أنت تتلقى أو كل عام أنت تتلقى تهديدات من هذا النوع. هو يتلقى مثلا تهديدات. il reçoit سنحذف اس ونضع التاء. et il reçoit des menaces de ce genre. il reçoit des menaces de ce genre. يمكن أن نقول هي elle reçoit هي تتلقى تهديدات من هذا النوع. أو nous recevons. لاحظوا معي أن هناك في je و tu و il هناك سيسيدي أسفل سي. سيسيدي أسفل سي
توجد علامة أسفلها تسمى سيسيداي. إذن في ne recevons سنحذفها. ne recevons إذن ne recevons des menaces de ce genre. في nous و vous قلنا فقط نحذف a i a في savoir و devoir و pouvoir و recevoir ونضيف o n s و e z. إذا نضيف o n s في nous وفي vous نضيف e z. إذا لاحظوا معي أن في nous nous recevons نتلقى أضفنا o n s وفي vous أضفنا e z. ولكن في ils reçoivent نضيف للسي سيسيداي. نضيف للسي سيسيداي. je reçois, tu reçois, elle reçoit. وفي ils avec s جمع نقول ils reçoivent des menaces de ce genre. Chaque année, ils reçoivent des menaces de ce genre. إذن أنا حاولت أن أقدم لكم مجموعة من الأفعال متداولة كثيرا، وعندما نريد تصريفها إلى الحاضر فهي لها تقريبا نفس الطريقة في الصرف والتحويل. إذن pouvoir يستطيع je peux، devoir يجب عليه je dois، savoir يعلم je sais، recevoir يتلقى. إذن يجب عليكم أن تتعلموا كيفية تركيب الجمل الأساسية. أنا أحاول معكم دائما، حاولوا أن تتابعوا الفيديوهات. وأريد أن أقول لكم أن هناك برنامج لتعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر، أي مدرسة خاصة مجانية لتعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر. اضغطوا على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق لتتعلموا اللغة الفرنسية. هناك دروس للقواعد وهي في القائمة الأولى تحتوي على دروس القواعد، القائمة الثانية تحتوي على الحوارات، القائمة الثالثة تحتوي على الجمل وكيفية تركيب الجمل، القائمة الثالثة تحتوي على مهارة النطق والسمع، كيف تكتسب مهارة النطق والسمع، والقائمة الخامسة تحتوي على قصص. ويمكن أيضا لمن لديه مستوى متوسط في اللغة الفرنسية أن يتعلم اللغة الفرنسية أيضا في 3 أشهر ويستفيد، وذلك عن طريق القواعد والجمل والتكلم والتحدث وأيضا الحوارات والنصوص. وأيضا هناك قائمة في الأخير للجمل الأساسية، الجمل الأساسية في اللغة الفرنسية، الجمل التي يستعملها الفرنسيون للتكلم باللغة الفرنسية، ومن ضمنها هذا الدرس الذي قدمته الآن. إذن شكرا لكم مشاهدينا الكرام، وإلى لقاء آخر فيديو آخر إن شاء الله. عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد، واضغط على جيم، وشكرا لكم.